السلام عليكم، يا مساء الخير، مساء النور. نتمنى كاع راكم غاية وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. جيت لكم اليوم وجبت لكم حكايتي كيفاش حتى شريت l'auto، حققت هذاك الحلم اللي كان بالنسبة لي غير قابل للتحقيق، ولكن بكي قال لك بمكتوب ربي وبالشويه اراده وحنا درناها. المهم، لا راكي اول مرة تشوفي القناة تفضلي اشتركي معنا وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنساونيش حباباتي اللي تبغوني وباغيين قناتي تطلع، بزطوا لي داك الصبعيه بزيط بزيط ونبداو. يلا ها ما تنساونيش، ها وداك غير j'aime باطله محاينكم. المهم نبدا لكم كاع الوقت اللي دخلت نخدم en 2016. وصاي بديت نهضر لكم بالفرونسي. في 2016 دخلت نخدم، وكي دخلت جابوني بعيد، زربعوني بعيد على الدار، وبنتي صغيرة عندها عامين، فردوس كانت صغيرة وفلاك. المهم واحد المعاناة هذاك العام غير ربي اللي عالم به. علاش يقول لك دائما البدايات يكونوا صعاب. المهم souffrit، بكيت، المهم شدني اللي ما ينشدش. الفايدة كنت كرهين لي حياتي غير الكيران، غير هذا طلع وهذا هود. والمشكلة نخرج حتى 3:30 وبعيدة هذيك البلاصة ب 35 كيلومتر، سما مع الطريق فيها ال virageات نديرو قريب ساعة مع الطريق، سما نوصل des fois 5، des fois ça dépend. المهم تمرمت، نروح الصباح مع اذان الفجر قيس 6 نخرج نخدم، الظلمة ما تامنوش عقلكم. كانت عندي هكا حلم كي نشوف الناس عندهم الواطا عندهم شغل، ما عنديش انا داك الحسد، ما نحسدش، بصح كنت غير نقول يا ربي حتى انا رزقني l'auto. كي كنا نشيخو انا والجيلالي تاعي يقول لي ان شاء الله نشريو كون غير R4، ايا انا نبقى نضحك نقول لها R4 هي تسوقك مشي انت تسوقها، ال R4 تمشي وطيح en panne. المهم فوت هذاك العام ومن بعد حوست ندير transfert. ايا درت، كي درت عاود جابوني قريب للمنطقة تاعي، بصح كيما نقولوا ماشي قريب بزاف، ما نقدرش نروح à pied. جابوني 11 كيلو بعيدة هكاك، وقلت معليش هادي ولا. وزادوا كي سقسيت قالوا لي بلي البلاصة اللي كي رايحت لها قدام شغل قدامها l'arrêt تاع الطاكسيات، تسمى تقدري، هذه غير قرية بصح فاهمين، تقدري زعما تروحي في طاكسي normal وتجي. ايا فرحت. تا واحد النهار كنا رايحين للبحر، كنا كاريين l'auto رايحين للبحر. ايا مول هذيك l'auto كان معلم، قال له فين المدرسة اللي مرتك داروها فيها؟ قال له هاكي اسمها. اويو، قال له ما كاش الركبة كش غادي تبقى؟ قال له لا كاين كاين، هذا الجلالي تاعي ودي كاين كيش ما كانش. ايا انا قلبي تشرك، وهذه تبحيره ولا العرق قعد يسيل. ايا كي سقساه قال له يا ودي كاين زوج مدارس في هذيك المنطقة، وحده قريبه وحده بعيدة، حتى les clandestins بغاو يروحوا لها. يا انا قلبي شرك. فوت ديك التبحيره، اش غادي نقول لكم، بردكم ما تامنوش عقلكم. نهار كي شفت عليا وبقيت نخمم. وباش تكون في علمكم انا كان عندي ال permis في 2007، يعني كنت دايرته في 2007 فين كان عندي 17، كنت بديت نديره كي درت 18 عطاوه لي، خاطش ما عطاوهلكش قبل. المهم فوتته mais كنت نقرا في الجامعة وكنت دساته، نكذب عليكم ما سقتش به، جربت بصح كنت نخاف. ايا دسيته. كي هذاك النهار جايين مع الطريق هي proposيت على بوركابي، وانا كان عندي عام خدمة وكي اسمه بوركابي مع زعما عندنا دخل محدود، زعما باش يكون في علمكم هو قده قد روحه. هي قلت له كون زعما نشوفوا l'auto كان غير ماروتي ولا تكون زعما رخيصة. هي قال لي باش تشريها عندك الدراهم؟ قلت له ما كانش. قلت كانت عندي ني عقله 18 مليون في هذاك الوقت، هذاك العام complet كي خدمنا هذاك ما دسيت منه داك الركبة نخلصوا la crèche، فهمتوا كيفاش كنت داسه 18 مليون، 18 مليون ما تجيبليش حتى بسكليت. المهم عيطت لدارنا وقلت لهم خصني دراهم خصني l'auto. قالوا لي كيش ديري تسوقيها؟ قلت لهم راني دايرة ال courage وما عنديش حل، كي داروني في ديك المدرسة بعيدة يليق ندبر على روحي. هذيك هي. مشيت لدارنا قبل كاع ما ندي الدراهم عيطت لهم، بقيت نشوف واد كنيس، بقيت ساكنة وليت كي الكورتي نعيط لهم هيا l'auto تلاقيت l'auto تلاقيت، هبلتهم. هي المهم حتى وين تلاقى لي خويا ماروتي، ايا جابها ليني عاقلة، زادوني هما الدراهم سلفية باش نعاودو نردوهم، كو فاهمين. ايوا 18 مليون، وهذيك الماروتيني عاقلة شريتها وقيله فوق 50، ما عارفه شحال. imaginez شحال تاع الدين. déjà بقيت نشوف فيه بلي ما غاديش نقد نرده. وراكم عارفين المعلم كي يدخل يخدم ما يخلص 3 ملايين، كاين اللي حاسبه يخلص 10 ملايين ومانيش عارف. دخلوا ب 3 ملايين، ندخلوا la 11 معلم في الابتدائي. المهم كي جابوها لي قعدت عندهم واحد 10 jours هكا. اختي ويتحزم لي هبا كل يوم الصباح ينوضني يطلعني يعلمني بها بديك الماروتي، وما كنتش نعرف. تعرفوا واحد الخطرة نضحككم، واحد السيد فايت بعيد كاع بعيد وانا نكلاكسوني ويعرفه هبا، هي قال لي شراكي ديري؟ قلت له راني نزمر عليه راني خايفة نلقفه. قال لي خلا دار امك راه بعيد. حشم. المهم درت واحد الكوارث ما كنت نتعلم، ما تامنوش. هذه en 2017. هي المهم علمني شوية وداني وصلني للدار وقاريناها وبقينا نتفرجوا فيها انا وبركابي. بركابي تاني داير ال permis بصح ما كانش صايق بيه، شغل كان خصه غير ال courage وينطلق. المهم بقينا نتفرجوا فيها، قال لي قلت له يلاه نديوها وين ما مشينا داك وين ما وصلناها لصقناها في حيط، الفايدة المهم تعلموا. يا ديناها درنا بها مغامرات خطرة هاكاك بشوية. كل يوم با مسكين يعيط، كل يوم يعيط، خاف. قال لي علمتك وندمت، قال لي خاطش ماكش قابضه يدك غاية، وقال لي ديري شوفور يبقى يديك للخدمة ويجيبك. قلت له يا يسجيك، ها كنت نكري كلون ça y est. بقيت نمشي ونجي بشوية بشوية، نهار نكاليها، نهار نقلعها، نهار نحرق stop، نهار كل خطره خطره حرقت stop وجاو لي جدارميه. المهم بشوية بشوية تتعلمت. هذيك زعما اللي ماهاش دايرة ال courage نقول لك زعما غير راكي غالطه والله العظيم. كيما حماتي الله يذكرها بخير قالت لي انا كي نشوف بوس جاي و l'auto ولا كاميونه جاية وانا راكبه في ال bus déjà، قالت لي ندخل راسي في الكابة ما قدش نشوف نخاف. ما خصكمش تخافوا، هي الله يقدر علينا مقادير الخير، بصح زعما المراة خصها دير ال courage، سمعتوا؟ واللي زعما راه عادة صغيرة وفي دارهم نقول لك اغتنمي الفرصة وفوتي ال permis في داركم، خاطش المراة كي تزوج ودير ال bébé ودير راك فاهمين ماشي حاجة سهلة، مسؤولية والخدمة. المهم بقيت نرد كل شهر نرد لي كتبه ربي، خطرات نرد 2 ملايين، خطرات نرد مليون، ça dépend على الظروف كيفاش تكون، حتى وين بقات تطيح لي هذيك الماروتي en panne. كي بقات طيح en panne بديت نكره منها وبديت نشوف باللي وكان عاد باقي فيها 10 ملايين تاع الدين، سما ما كملتش عندي العام بدات تطيح en panne، بداو يروحوا لها les bougies. المهم زعما الخدمة هاد تاعها ماشي تالتم، راكم فاهمين، غير jetable. هي كل خطره ما تبغيش تنوض. المهم ديتها لبا مسكين وعدلها وخسر عليها ما باليش شحال مليون، 3 ملايين ولا 4 ولا. ومن بعد كي بقيت نجيبها عاود كيف كيف بقات تاكل لي الزيت ومنا هي تنرفيت منها، قلت لهم خصني نبيعها. هي قال لي الجلالي تاعي وكي تبيعيها اش تشري؟ ها قلت له نشوف وحده خير منها. قال لي عندك الدراهم؟ قلت له ما عنديش. هي صحة. من بعد كي دبرنا لها بيعه ما جابتناش même pas السومه تاعها، كو شايفين l'auto كي تشريها من بعد تعاود لها البيع ماشي كيف كيف. وزدنا صارحنا مولاها بلي ها كيفاش واش راه فيها وكاع. هي داها، كي داها عاود بقينا نحوس، قعدت en panne، بقيت نروح مع وحده صاحبتي للخدمة وقعدت en panne هكا. عبالكم l'auto كي توالفوها واعرة. ومن بعد حتى بانت لنا هذه l'auto اللي راها عندنا، بصح la différence اللي دروك حنا كي بعناها ما نعقلش، بعناها 49 مليون وقيله ولا 45 ما عقلتش. المهم بقات كنت باغية وحده مليحة و climatisée وكاع، نتيا مالك سيداتها، الحلم تاعي زاد كبر. علاش نقول لكم حلموا، بصح كيما نقولوا الا تكون عندكم وسيلة باش تطبقوا وكون ثقتكم في ربي كبيرة. لاخاطش انا كي بقيت نقول لهم غادي قالوا لي باش تشريها، قلت لهم نزيد نسلف ونرد. انا عندي الدين كيما نقولوا، درت الدين شبعت الدين، بصح زعما كيما نقولوا وصلت لاش كنت باغية. c'est vrai ماش عندي طيارة، بصح زعما المهم تحققي الحلم تاعك. تبداي بحاجة صغيرة، عمر لا تقدي تبداي direct. كون كنت نشري وحده تاع 120 مليون من البديه ما نقاتش، تجيني واعرة و déjà ما كاش اللي يقدر يسلف لي هذيك la somme. المهم كي عاود وليت بغيت نشري واحدة اخرى ما كاش عندي الدراهم، بعت هذيك قلت لكم ما وصلناهاش 50، وبقيت نحوس على تاع 100. ايا كيش هادي 100 نسما نزيد نسلف 50 مليون اللي نقولها له هي نخلع. خواتاتي نصحوني قالوا لي خطيك ومنا وراكي تشكلي، قلت لهم والو كي نشري حاجة نيشان. وللاسف شريتها وشريتها بالغلا وكاع، وهي شابه من برا، بصح لي كيما نقولوا les pannes اللي كانوا فيها مولاها ما تامنوش كيش كان سامح فيها. المهم عاود سلفت 50 واحدة أخرى، عاود فوق 50 خليوها وسكتوا، وبقيت نرد، بقيت نرد من 2018 عاد هاد العام. في 2020 2022 عاد فين كملت الدين تاعها. على بالكم هو تجيك حاجة ثقيلة على الكاهل تاعك، بصح كي تكوني دايرة دين ديري القلب باش ترديه، راكي فاهمه. هذه هي كيما نتوما دروك اللي راها باغية دير l'auto وراها تلفت لها كيما نقولوا منين تبدا. الا جبرتي هي زعما كي ديري قرض من البنكه، ما نكذبش عليك يقولوا حرام داك فيه الربا، بصح كي تلقاي واحد ولا اختك ولا باك ولا خوك يسلف لك وتردي له وتكوني خدامه وعارفه بلي عندك source فين تردي، تما واه. المهم دير ما تقوليش ندير la caisse ونبدا نلم، الا جبرتي من تسلفي سلفي باش تقدي تردي، خاطر كي يكون عندك دين تبقى دائما بين عينيك، ما تبقايش تضيعي. بقيت نتقشف، بقيت ما نشريش القش نيشان، ما تامنوش عقلكم زعما، راكو فاهمين. والمصروف صحة مول الدار كان يصرف، بصح زعما من جهتي انا واحتياجاتي انا كنت مفرطة في روحي غير باش نخلص، راكو فاهمين كيفاش. هذه هي. ودرنا السيارة، وان شاء الله يا ربي كيما نقولوا هاد الحكاية تعطيكم شوية اراده اللي راها باغية ربي يحقق ان شاء الله حلمها، ولا ناوية دير ال permis. نقول لك والله غير engagée، ماشي حاجة واعرة كي توالفي normal. وربي الا مكتبنا نموتو في فراشنا، ماشي شرط نموتو accident. سمعتوا؟ خليت لكم الخير وتهلاو في رواحكم. الله يعطيكم كاع شراكم تمناو لها، متمنيه l'auto ربي يعطيها، وني متمنيه انا دروك دار ان شاء الله ربي يوصلني ليها ان شاء الله. دعيوا معايا، وكل وحده محرومة ربي يرزقها. خليت لكم العافية والخير، مع الف سلامه.